ça on jette. Oui, il y a des choses. Oui, et bien c'est bien. Il manque le garrot. Si, c'est pas mal. Après, il faudra investir, pourquoi pas, dans un défibrillateur. Explique. Alors, le défibrillateur, c'est quoi le défibrillateur? واحد كي يدير انا دوك حنا باغ اكزومبل واش نعلموا واحد عباكم بلي واحد كي يحبس قلبه محمد كون كاين واحد قدامه ويدير لو ماساج كاردياك يقدر يبو سوفي هكذا هذا لو ماساج كاردياك ودوك باغ اكزومبل حنا في فرنسا بداو يستاليوهم ان بو بارتو يعطوا لهم دي ديفيبريلاتور بايط تعرفوا اللي تشوفوهم في لا تيلي اللي يديروا الشوك يحطوه من هنا ويقولوا بعد الشوك هادو هما فوالا وشنو في السبيطارات عندهم دي زاباري كبار بهذيك الاخر يديروا ويلصق هكذا في لو كور في فرنسا دوك في لي زونتربريز في لي ليو بوبليك وكامل سي دي بتي زاباري نحلوهم ومن بعد نلصقوهم ديريكتومون في سي دي باتش نلصقوهم وهو يبعث اي اونتر طون حنا نديروا الماساج هكذا فوالا دونك مي يا با كو سا اون تريتي لي زيموراجي واحد دالي على بالكم لي واحد اللي يدير اون هيموراجي اكسترن نعطيكم ان اكزومبل هذه ما عبالكمش بها ما نهضركمش على اللي تجرح نهضر لكم على واحد اللي لاختير نقاست لاختير نقاست يعني راهو الدم راهو يشر هذايا اللي يتجرح عندكم 3 مينوت قدامكم هكذا 3 مينوت وإلا ما حبستوش الدم يموت واحد اللي راهو ياكل وتلصق له الماكله ما نهضر لكمش بالك كاين بزاف الناس يغلطوا شوف نعطيكم باغ اكزومبل ان اكزومبل كاين ان فينومين اللي بزاف الناس يغلطوا فيه وحنا نقروه وعلى بالنا به سوفون كي تكونوا تاكلوا وتبدا تسعل واش يديروا الناس جامي نديروها جامي ما نعطولو يشرب ما نضربولو في الدار ما والو وعلاه باسكو راهو يسعل راهو يتنفس وقتاش اون انترفيان وقتاش نديرو حاجه سيك تحبسوا الماكله وفمو هكذا ما كان لا حس لا حاجه ما يخرج من الفم هذاك عندكم 3 دقائق قدامكم ولا ما درتو والو يموت واحد اللي يتغاشى ما نقولكمش واحد اللي راه مسروح هكذا شغلك مانيش مليح واحد راه يهضر معاك ويتغاشى في الارض عندكم 3 مينوت الا ما درتوش سور لو كوتي هكذا نعيطوا حنا لفرنسا لا بي ال اس الا ما درتوش سور لو كوتي فهادوك لي 3 مينوت يموت وعلاش باسكو لا لونغ تحبس له راكم تشوفوا كاين حوايج تاع تولي سي لا لونغ كي اوبستري لا تراشي ماشي تقلب تترخى باسكو ما فيهاش العظم دونك الا ما درتوش سور لو كوتي في لي 3 مينوت يموت هذه ما تقدرش ديرها ماشي غير لازم تطلع له راسو بور كونترولي لا ريسبيراسيون مي ما تقدرش تقعد هكذا اوبليجي كاين اون بوزيسيون يعيطوا لها حنا في فرنسا لا بوزيسيون لاتيرال دو سيكوريتي لازم تدوروا مي بصح ما تقدرش تدوروا سور لو كوتي نابورت كومون باسكو ويلا طاح من ليشافوداج ويلا طاح من السلم ولا طاح اي ماشي مكسر هذاك مكسر اليدين ورجلين ماشي سي با غراف تخافي لهنا لي سيرفيكال الواحد كي ندوروه الى لي سيرفيكال راهم مكسرين خلاص il devient paralysé à vie donc كاين اون فاسون كيفاش ندوروه pour protéger les cervicales يعني كان يقول لكم سي اون فورماسيون فريمون كومبليت من بعد نشوفوا واحد اللي يقول لكم مانيش نحس روحي مليح واش لازم نقول واش لازم ندومونديو له واش ما لازمش ندومونديو له كاين اليوم دو سين دي سين pour repérer les problèmes cardiovasculaires la VC l'arrêt cardiaque وين واحد كي تشوفوا كيف يهضر معكم كاين دي سين اللي يخلوكم يقول لكم عيطوا تمتم للسبيطار ولا دور للسبيطار حنا اللي كيعيطوا للسبيطار لا ناكل لكم دور للسبيطار كل واحد كيفاه الحريق لي برولور الكتريك شيميك تيرميك لي ماليز فهمتوا كاين يعني هاد لا فورماسيون مليحه ميم نتوما ليكم كي تتعلموها تعطوها بعد لولادكم ولادكم يعطوها لولادهم اي انسي دو سويت نقدروا يعني ا نوتر هوتور ما على باليش كيفاش نقولها بالعربيه على هوتور تاعنا واش نقدروا حنا عليها ما شاء الله كون غدوه تسلكوا كش واحد ما شاء الله راكم ديتوا هذه بلا الخدمه وكامل راكم ديتوا حسنه هذه هي وحنا اليوم هذا هو البروبليم رانا نشوفوا بلاد نادر هو صافي دي زاني قلنا ça serait bien dire oui c'est vrai à chaque fois qu'on vient ما قلناش يا با peut-être qu'on نروحوا dans les entreprises françaises oui parce que moi c'est une obligation ce qui n'est pas normal c'est que حنا il va falloir اليوم نديروا حاجه alors حنا ce qu'on a proposé à Nadir c'est peut-être باش نقول لكم حنا نقدروا نجو tout le temps